ماجور يا وقت الوفا والسلامة، الله يعينك والوفا الله يعينك. ماجور يا وقت الوفا والسلامة، الله يعينك والوفا الله يعينك. إن كان تنشد يا محمد علامه، الحال ماشي والمواري حزينة. دورت في بعض الوجيه الكرامة، ولقيت في بعض الوجيه السكينة. واخر ما فيها الحياة استقامة، وفق الكتاب ومنهج أحمد ودينه. تشمل معاني قيمة وابتسامة، دام المراجل في بحرها سفينة. والمرجله ما هي بكي العمامة، ولا هي بمسباحه وساعة ثمينة. الطيب والنخوة وصدق وشهامة، حلم وأدب ورضا لابن والدينه. والبنك يعرف بالتعامل نظامه، والمرء يعرف من مبادئ قرينه. فانظر صديقك حر ولا نعامه، إن كان شفت المرجلة في يمينه. مكارم الأخلاق جل تمامه، سلم على راسه وقبل جبينه. لأن حري بالصداقة لزامه، مثل الصميل الوقت يوفيك دينه. ولا الهلامه يا محمد هلامه، ما يحفظ لسانه قبل لا يهينه. بعض الهروج تنقص الرجل دامه، ما يزن الكلمة بعقله ودينه. خص اللي يا شفته يكثر كلامه، ويجيبها من كل وادي سمينه. إن كان ما يحفظ بثقلة مقامه، يصغر بعينه للعقول الرزينة. ولا ينفعك كثر العتب والملامة، ما دام ما تذكر محاسن دينه. يلا في وجهك عن دروب الندامة، لأن الندامة يا محمد ضغينة. وخير ما فيها الحياة استقامة، العمر يفنى والبنادم رهينة. وخير ما فيها الحياة استقامة، العمر يفنى والبنادم رهينة.